أحدثكم عن الاجتهاد والإخلاص، عن راحة المؤمن. أحدثكم عن جدي، عن قصة مثل شرقي، وعن ثقافة شائعة لدى الشعوب الشرقية. السلام عليكم. يقول الهنود والناطقون باللغة الأردية: اسكو تناملي جسنس سبكياتكي، اسكو تناملي جسنس سبكياتكي، من حفظ درسه لم يسترح. ومضرب هذا المثل أنك إن كنت مجتهدا ومتقنا لصنعتك فلن يدعك أحد تستريح. هذا المثل في الحقيقة يحث على عدم إظهار الكفاءة وعلى عدم إظهار المواهب. فإن كنت تستطيع أن تملأ 20 صندوقا فلا تملأ إلا 5، ولا تظهر لمن يوظفك ويشغلك أن بقدرتك أكثر من ذلك. فإذا ضغط عليك فاملأ 7. فإن كنت تستطيع أن تملأ 20 وملأت 20 فإنه سيجعلك تملأ 40. هذه هي الثقافة، حتى أن الجميع يتمالأ عليها ويقولون: اسكت شو تناملي جسن السبكياتكي. وفي الحقيقة لم أجد في العربية مقابلا لهذا المثل. الحقيقة أن المشكلة هنا مركبة بين الموظف وبين رب العمل. فإن كنت محررا للنصوص مثلا وكان عندك علم في إصلاح أجهزة الكمبيوتر، فإن تعطل جهاز يوما ما فأصلحته قيل لك شكرا، وفي المرة الثانية ستستدعى ويقال لك شكرا، حتى يصبح هذا العمل جزءا من واجباتك، ولكن لا تتقاضى عليه أجرا إضافيا. هذا يحصل في عالمنا الثالث. أما الدول الغربية فقد طورت قانونا في العمل يقال له في الإنجليزية pay for knowledge، أي تدفع للإنسان راتبا بقدر كفاءاته ومهاراته وليس بقدر ما يعمل. فإن كان عملك يتعلق باللغة العربية مثلا وأنت تتقن اللغة اليابانية وهي لا تفيد في العمل، فإن على صاحب العمل أن يعطيك نسبة على هذه اللغة اليابانية التي تتقنها والتي هو لا يستفيد منها، لأنه أصلا يحجزك عن الاستفادة منها، وهي كفاءة موجودة لديك. إذا أراد أن يستخدمها استخدمها. وهذا النظام يطبق غالبا للاستشاريين، لكن عندنا لا يطبق. فلذلك يحرص أصحاب الكفاءات الثانوية أن لا يظهروا هذه المهارات أمام أرباب عملهم حتى لا تزيد واجباتهم. هؤلاء الكبار والذين اعتادوا أن يجتهدوا، هؤلاء يبذلون أكثر مما يطلب منهم بكثير، يبذلون فوق طاقتهم. أما رأيت الأساتذة الكبار في 80 و90 يموتون وهم يقفون على السبورة؟ الأمثلة كثيرة سواء في التاريخ أم في الواقع المعاصر. مات أبو يوسف يعقوب قاضي قضاة هارون الرشيد وتلميذ أبي حنيفة وهو يدرس مسألة في الفقه، وتوفي ابن مالك الأندلسي وهو يحفظ شواهد نحوية وشعرية. والأمثلة كثيرة حتى في واقعنا المعاصر. حسن الترابي المفكر السوداني الشهير، إن كنت تختلف معه أو تتفق، بلغ 84 من عمره وتوفي على مكتبه وهو يكتب محاضرة جامعية. والد جدي بلغ من العمر 110 أعوام، وكان جالسا مرة على باب داره متكئا على عكازه وفي يده 10 حبات من نوى المشمش، ويقول: حين تقوى هذه الركب سأتوجه إلى الأرض وأبذرها وأزرعها. هؤلاء الذين تعودوا النشاط لا يستطيعون أن يتقاعدوا، لا يستطيعون أن يرتاحوا. فلا راحة للمؤمن إلا بلقاء ربه. وإن ضغط عليك أن تبذل أكثر من وسعك فإن هذا توسيع وتنمية لمواهبك وقدراتك. ومناط ذلك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. السلام عليكم.